المستوى ديال الكره المغربية خطر، المستوى ولا ضعيف لواحد الدرجة ما تصورش، واللاعب المغربي في البطولة الوطنية ولا ضعيف وضعيف لواحد الدرجة ما تصورش. ومن هنا للقدام الا بقينا غاديين على هذا الطريق ما تنتظروش ان لاعبين من البطولة الوطنية غادي يمشيو يحترفوا في الخليج ولا يحترفوا في اوروبا. المستوى ولا هزيل. شفنا الماتش ديال الجيش البارح مع الرجاء، واحد المستوى اللي ضعيف بزاف، اللعيبيه ما بقاوش تيبغيو يترينيو، كره باش يباسيها اللعيبي ما بقاش قادر يباسيها، من غير واحد جوج ولا ثلاثة هما اللي فيهم شوية ديال الضوء، ولكن راه الاغلبية ديال اللعيبيه راه فاشلين، اللياقة البدنية ضعيفة لدرجة بنادم تيجلس السرابسيه، ولاو عندنا السرابسيه يعني في الفرق الوطنية، ما بقاتش ديك الروح، ما بقاتش ديك القوة، اللاعب كتحس به قوي ككاماتشو بحال القرقوري، بحال يعني العيبيه اللي كتحس به بانه بصح لاعب ديال كره القدم. وخليل راه ما كذبش نهار فاش قالوا ليه علاش ما كتعيطش اللاعبين ديال البطولة، وقال لهم راه مشيت تفرجت، ولكن هادو راه ما كيمارسوش بتاتا كره القدم، راه كيمارسوا شي رياضة.